التوحيد هو أن تخلص لله عز وجل أفعالك فتجعلها لله سبحانه وتعالى، فأغلى وأحلى وأجلى ما عند المسلم توحيد رب العالمين، وأعلى ما افترضه الله على العبيد التوحيد، والتوحيد مفتاح الخير، ومن طلب الخير بغير مفتاح لم يفتح له، لا يفتح إلا لموحد. مفتاح الخير هو توحيد رب العالمين. توحيد سابق الأعمال وشرط قبولها، وهو أهم المهمات وأعلى الفرائض المتحتمات، ولا أمن حقيقي للإنسان إلا بالتوحيد. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم يعني لم يخلطوا إيمانهم بشرك، لأن الشرك ظلم عظيم. أولئك لهم الأمن، حصر الأمن فيهم وهم مهتدون. التوحيد يا عبد الله هو الذي خلقت من أجله، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. التوحيد يا عبد الله هو الذي بعثت من أجله الرسل، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ومن علق قلبه بالله اطمأن وعاش سعيدا مباركا، ومن علق قلبه بغير الله فتن وعاش في ذلة.